السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة أولى بكالوريا، وأيضا حتى الجزء المشترك العلمي، يعني تخون كومان. بالنسبة لذلكم هذا ليكزارسيس راه تيبقى صالح بالنسبة للتلاميذ ديال تخون كومان وحتى التلاميذ ديال بخومييغ اني باك، وتيتعطى في لي كونترول سواء في تخون كومان ولا حتى في بخومييغ اني باك. Très bien, donc نبدا نقرا عليكم ليكزارسيس. il est très important كاع لي كيسيون اللي رد عليكم خاص شاك اليف تيقرا في تخون كومون ولا بروميير باك ولا حتى في الدوزيام اني باك خاصو يعرف يجاوب على هاد لي كيسيون. داكوغ، اي دايوغ بالنسبه ل لا باز ديال لي فونكسيون كتبدا من 5 اني، هذاكشي اللي شفتو في 5 اني تحتاجو في بروميير باك، وهذاكشي اللي شفتو في 5 اني في بروميير باك تحتاجو في الدوزيام باك اكسيتيرا. فوالا، دونك نبدا بالكيستيون. عندنا واحد لا كورب عطيني ليا في لي دوني. لا كورب ديال اف ها هو بالزرق، لا كورب ديال جي باردون هنا سولمون سي جي. فوالا، عندنا هادي سي جي. فوالا، دونك لا كورب ديال لا فونكسيون جي بالاحمر، لا كورب ديال اف ها هو بالازرق. تري بيان. غنمشي للكيسيون الاولى. شنو قال ليا؟ ديتيرمين اف ديال 3. دونك كيفاش تلقى ليماج ديال واحد العدد؟ كنمشي نقلب هاد العدد اللي تيكون هنا داخل، تنقلب عليه في لاكس ديزابسيس فين كاينه 3 هي فين هي، وكنقلب على البوان اللي كاينه في اف ولابسيس ديال 3. البوان اللي كاينه في لا كورب ديال اف ولابسيس ديال 3 هي هاد البوان هادي، هاد البوان لابسيس ديال 3 ولوردوني ديال 1. هاد لوردوني 1 راه هو ليماج ديال 3. داكوغ، بون اف ديال 3 سي 1. دونك شنو قلنا حنا على هاد البوان؟ البوان لي كوردوني ديالها راه هما 3 1. حنا تنعرفو الا كانت شي بوان كاينه في لا كورب، هادي قاعده شفتوها ميم في الكاتريام اني، ملي تكون هاد البوان اللي الكوردوني ديالها 3 1 ابارتيان لا كورب، كاين عندنا واحد العلاقه بين هاد لابسيس والاوردوني، هو ديما ليماج ديال 3 تتكون تساوي الاوردوني. اف ديال 3 ديما كتساوي بصفه عامه. الا كانت عندنا ا واحد البوان نسميها مثلا بي، لي كوردوني ديالها ا بي، الا كانت ابارتيان واحد لا كورب ديال واحد الفونكسيون اف، ديما ليماج ديال هاد لابسيس اف ديال ا ديما كتساوي لوردوني. هادي خاص قاعده تعقلوا عليها. داكوغ، شاك بوان ابارتيان لا كورب اف ديما ليماج ديال لابسيس كتساوي لوردوني ديال ديك البوان. فوالا، تري بيان. اف دو زيرو، زيرو فين كاين عندي في لاكس دابسيس؟ ها هو زيرو. داكوغ، البوان اللي كاينه في لا كورب لابسيس ديال زيرو هي هاد البوان. داكوغ، هاد البوان شحال لوردوني ديالها؟ سي 2. دونك نجي نكتب ديريكتومون 2. اي دايوغ، وهادي ممكن حتى هي تعقلوا عليها، اف ل زيرو يمكن لك ديما سير قلب على البوان دانترسيكسيون ديال لا كورب مع لاكس ديزوردوني. ها لا كورب هو فين يتقاطع مع لاكس ديزوردوني في هاد البوان هادي. هاد البوان هادي لوردوني ديالها هو اف ل زيرو. هادي طريقه اخرى باش تحددوا اف ل زيرو. فوالا، دونك باش نحدد اف لو زيرو تو سويت، يعني ما نضيعش الوقت، نمشي نشوف غير لانترسيكسيون ديال لا كور مع لاكس ديزوردوني. كيتقاطعوا هنا، شنو كاين هنا؟ 2. دونك كنجي نكتب هنا 2. كيتقاطعوا في هاد البلاصه كاين هنا 3، تنجي نكتب 3. دونك ديما تناخذ لوردوني ديال هذيك بوين دانترسيكسيون مع لاكس ديزوردوني. اولا بيان نخدمو بالطريقه الاولى، نقلب على شي بوين اللي لابسيس ديالها زيرو. هاهي بوين لابسيس اللي لابسيس ديالها زيرو تكون ابارتيان سي اف. هاد البوين هي اللي كاينه في اف ولابسيس ديالها زيرو، لوردوني ديالها 2. دونك نجي نكتب اف ل زيرو يقال 2. غادي نمشي عاوتاني اف ديال موان 2.5. فين كاين هاد موان 2.5؟ ها هي كاينه هنا. دون هاد البوين الا هبط حتى لهنايا درت الاسقاط، دونك غنطيح في هاد لوردوني اللي هو موان 0.5. سي موان 0.5. دونك الكيسيون الاولى سالينا منها. الكيسيون الثانيه، ديتيرميني اف موان 1 ديال 1. شنو تتعني هادي؟ تتعني حدد ليا لونتيسيدون ديال 1. فوالا، واحد المعلومه الله يرضي عليكم نكونوا عارفينها مزيان. انا متى تكون عندنا شي فونكسيون وبغينا نحددوا لونتيسيدون ديال شي عدد، راه ممكن يكون اونتيسيدون واحد، ممكن يكون عندنا بليزيور اونتيسيدون. داكوغ، دونك ملي تنبغي نحدد لونتيسيدون ديال 1، يعني اف موان 1 ديال 1، هاد لو 1 ماشي بحال هنايا هاد لي نومبر كنمشي نقلب عليهم في لاكس ديزابسيس. هاد لو 1 دابا نمشي نقلب عليه في لاكس ديزوردوني. فين 1 عندي في لاكس ديزوردوني؟ ها هو فين هو. دونك شنو غادي ندير باش الامور تكون تري كلير؟
ملي تنبغي نحدد لونتيسيدون ديال 1 نقدر نمشي نرسم واحد لا دروات كوم سا كيدوز من 1 كوم سا وكنشوف فين بلاصه غادي يقطع ليا لا كورب غيكون لا انترسيكسيون غتكون هنا وغادي تكون هنا وغادي تكون هنا داكوغ لي زابسيس ديال هاد لي بوين راه هما لي زونتيسيدون ديال 1 سمعتوني شنو قلت هاد الطريقه الي تري سامبل قلنا شنو باغي ندير باغي نحدد لي زونتيسيدون ديال 1 كنمشي ل 1 كنرسم هاد لا دروات كي باس باغ 1 و تيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس داكوغ وكنشوف فين بلاصه غادي يقطع ليا لا كورب ديال لا فونكسيون اف في هاد البوين في هاد البوين في هاد البوين لي زابسيس ديال هاد البوين هما لي زونتيسيدون ديال 1 شنو لابسيس ديال البوين هو 3 دونك 1 راه عنده لونتيسيدون 3 لابسيس ديال البوين سي موان 0.5 دونك هذا راه سي ان لونتيسيدون دو 1 وهادي موان 3 دونك هنا شنو غنجي نكتب انا اف موان 1 ديال 1 دونك قلنا عندنا بزاف ديال لي زونتي دونك نقدر نجي نكتب كوم سا اف موان 1 ديال 1 ابارتيان لابسيس هنا قلنا 3 هنا قلنا موان 0.5 وهنا قلنا موان 3 دونك انا ملي تنكتب هاد ليكريتور كوم سا اف موان 1 ديال 1 ابارتيان لهاد لونسومبل شنو تيعني هذا ان اف موان 1 دو 1 تتساوي 3 و اف موان 1 دو 1 كتساوي موان 0.5 و اف موان 1 دو 1 كتساوي موان 3 بمعنى لي زونتيسيدون ديال 1 راه هما 3 و موان 0.5 و موان 3 انا كتبتها غير باختصار بهذا الشكل هذا داكوغ تري بيان اللي ما بغاش يكتب بحال هكا يقدر يكتب اف موان 1 دو 1 ايكال 3 داكوغ ولا بيان يكتب غير اون فراز les antécédents de 1 sont 3 par f sont 3 moins 0.5 et moins 3 هذه اللي بغا يكتب اون فراز بغيت تكتبها بشكل مختصر بهذا الشكل هذا راه يكون احسن نمشي ل 3 déterminer df d'ailleurs هنا df خصنا نعطوها في première question mais c'est pas grave donc domaine de définition ديال f فين f هي ديال البزاق داكوغ غادي نزيد هنا حتى ديال الجي اي domaine de définition ديال الجي بالنسبه للدي اف الله يرضي عليكم كنلاحظ ان لا كورب ما متقطعش داكوغ اذا يكون عندنا الدي اف يكون عندنا غير انترفال واحد كون كان متقطع راه يكون عندنا دوز انترفال ولا بلوس يعني يكون الانترفال الاول اونيون الانترفال الثاني و سا ديبون شحال ديال لي كورب اللي عندها تم مقطعين فوالا دونك هنايا عندنا انترفال واحد او عندنا لا كورب ديال اف ما تيتقطعش دونك يكون انترفال واحد مزيان كنلاحظوا ان لا كورب محدود هنا في هذا البوين محدود حتى هنا علاش هنا محدود ديما تكون هاد بحال السي مقلوبه ولا المهم ملي يكون عندنا ضرب مزير كوم سا اولا بحال يعني بحال السي سواء بحال هنا بحال السي ولا هنا مقلوبه الا كانت في هاد الجهه كتكون مقلوبه بهذا الشكل هذا هنا تيكون لا كورب ما عندكش الحق دير ليه تمديد اذا لا كورب محدود هنا في هذا البوين اللي لابسيس ديالها موان 4 هنا راه عندنا موان 4 ايضا هنا عندنا بوين تتكون بوين في الاخر ديال لا كورب ما عندناش الحق نديرو التمديد هنا اذا لا كورب عاوتاني محدود هنايا تري بيان دونك شنو تنمشي ندير ملي تنبغي نحدد الدومين دو ديفينيسيون تنشوف اخر بوين كاين على اليسار في لا كورب هي هاد البوين هادي شحال لابسيس ديالها موان 4 كنجي ندير هنا موان 4 وكنشوف هاد الكروشي شنو غندير ليها الا كانت هنا بوين كتكون لانترفال فيرمي الا كانت بحال السي كوم سا كيكون لانترفال اوفير داكوغ تري بيان دو ميم فاصون اخر بوين كاين على دروات هي هاد البوين شحال لابسيس ديالها 3 تنجي نكتب 3 كوم سا تكون عندنا بوين انترفال فيرمي يكون عندنا بحال السي هنايا انترفال اوفر هنا عندي بوين دونك الانترفال يكون فيرمي اي سي فيني بور دي اف غرافيكمون حنا حددناه مشي لدي جي بالنسبه لدي جي دي جي دومين دو ديفينيسيون ديال جي راه هي ديال الاحمر دونك تيبان ليا لا كورب هنايا ما محدودش علاش ما عندي لا بوين ما عندي حتى السي ما كايناش دونك انا فين غادي هاد لا كورب غادي جيت لي زابسيس نيجاتيف دونك كنجي هنا ديريكتومون كندير موان انفيني غير نشوف لا كورب غادي تيتمدد في هاد الاتجاه هادي يعني جات لي زابسيس نيجاتيف ديريكتومون ندير موان انفيني تري بيان اقصى اليمين دونك كاين عندنا هنايا بوين اذا الانترفال محدود هنايا وبالتالي هنا هاد البوين شحال لابسيس ديالها 3 تنجي نكتب 3 بويسك عندنا بوين هنا ندير هنايا فيرمي دونك احنا حددنا لي دومين دو ديفينيسيون ديال اف و جي غادي نمشي لكيسيون 4 شنو عندنا في الكيسيون 4 قال لي يعطيني فوالا
غادي نحدو tableau de variation de f sur df. Très bien. بالنسبة للطابلو de variation الله يرضي عليكم très simple ماشي حاجة صعيبة. شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير لا فونكسيون f داكوغ او ندير طابلو de variation ندير لا فونكسيون f. دونك انا ندير x هنا ندير f ل x. هنا كنديرو الدومين دو ديفينيسيون ديال f. الدومين دو ديفينيسيون ديال f راه يلاه حددناه هو موان 4 3 موان 4 داكوغ 3. هنا موان 4 ما داخلاش كنديرو لانه لانترفال اوفير هنا عند موان 4 دونك كندير واحد دو بار هاك كوم سا و 3 هنا راه لانترفال فيرمي عند 3 دونك ما كندير حتى حاجه هنايا. تري بيان. دونك شنو تيبان لي انا في لاكور؟ لا فونكسيون الي ديكرواسون حتى لهاد البوان اللي لابسيس ديالها شحال؟ موان 2. كنجي نكتب موان 2 هنايا. عاوتاني هاد لاكور الي كرواسون حتى لين حتى لهاد البوان هادي شحال لابسيس ديالها؟ 1. نجي نكتب 1. عاوتاني لا كورب هابط يعني كرواسونت لا فونكسيون ديكرواسونت حتى لين حتى لهاد البوان شحال لابسيس ديالها 3 دونك غادي نوصل ل 3. دونك شنو غادي ندير؟ من موان 4 حتى لموان 2 لا فونكسيون الي ديكرواسون يعني ندير واحد السهم هابط. ومن موان 2 حتى لين حتى ل 1 لا فونكسيون الي كرواسون دونك ندير كوم سا. وعاوتاني من 1 حتى ل 3 لا فونكسيون الي ديكرواسون غادي نهبط كوم سا. هنا عند موان 4 موان 4 ما داخلاش في الدومين دو ديفيسيون دونك ما ندير حتى حاجه هنايا. هنا غادي نمشي نحسب ليماج ديال موان 2. ليماج ديال موان 2 شحال تساوي ليماج ديال موان 2؟ ها هي موان 1 غرافيكمون ليماج ديال موان 2 باغ اف راه هي موان 1. ها هي فين هي. و ليماج ديال 1 باغ لا فونكسيون ليماج ديال 1 طلع حتى لهنا ندير اسكان دون سي 3. و ليماج ديال 3 ليماج ديال 3 راه ديجا حددنا قبيله سي 1. هذا هو الطابلو دو فارياسيون ديال اف. دونك ما كاينش عندنا مشكل. داكوغ. تخيلوا مثلا كون عطاوني شي كيسيون واحده اخرى من مورا هادي قال لي مثلا اعطيني لي زيكستريموم ديال اف يعني الفالور ماكسيموم الفالور مينيمال على الدومين دو ديفينيسيون. هنا الا طلب مني لي زيكستريموم شنو تندير؟ كنشوف اما كنشوف غرافيكمون ولا في الطابلو. في الطابلو راه واضحه كنمشي نشوف غير هادو اللي كاينين لتحت هنايا. شناهي الفالور اللي هي صغيره في هاد لي دو؟ موان 1. دونك موان 1 تكون هي الفالور مينيمال بوغ دو اف سور لانترفال موان 4 3. ولي فالور ماكسيمال كنشوف غير هنا الفوق لي نومبر اللي تيكونوا عندنا هنايا. هنا عندي 3 داكوغ بحدا هي اللي كاينه دونك 3 تكون سيت اون فالور ماكسيمال. بالنسبه لاكو كنمشي نشوف النقطه اللي كاينه من الاسفل وبعيده من لاكس دابسيس ولا باردون كنشوف اقصى نقطه بالاسفل كاينه في لاكور غتكون هي هادي. شحال لوردون ديالها؟ موان 1 دونك غتكون هاد موان 1 اون فالور مينيمال. وكنشوف اقصى نقطه كاينه بالاعلى غتكون هي هاد البوان هادي. كنهضر على لاكور اف شحال لوردون ديالها 3 دونك 3 غادي تكون فالور ماكسيمال. دونك هكذا كنحددو الفالور مينيمال والفالور ماكسيمال. داكوغ. غادي يكون تعطاتنا هاد لا كيسيون ما تعطاتناش هنا دونك ما عندناش مشكل. انا جاوبت عليها غير باش تزيدوا هذه في دماغكم نتايا لانه تتعطى في لي كونترول. فوالا تيقول لك دوني لي زيكستريموم ديال الفونكسيون سور واحد لانترفال. 5e كيسيون شنو عندنا هنايا؟ ريزولف غرافيكمون اف ليكس ايكال 3. داكوغ. بغيت نجاوب على اف ليكس ايكال 3. انا نجاوب على هادي نتوما تجاوبوا على هادي راهم بحال بحال. دونك ملي تنبغي نجاوب تيقول لي اعطيني السوليسيون ديال واحد ليكواسيون بصفه عامه اف ليكس كتساوي واحد العدد. كنمشي نشوف غير لانترسيكسيون ديال لا كورب اف مع لا دروات ايكغيك ايكالا ام. دونك هنا ندير لانترسيكسيون ديال سي اف مع ايكغيك ايكالا 3. فين هو ايكغيك ايكالا 3؟ هو هذا. داكوغ. هي باس باغ الكوب لا كورب اف هنا في هذا البوان كيتقاطعوا في هذا البوان هذا. شوف دونك مادام ان هاد ايكغيك ايكالا 3 تيقطع لا كورب في هاد البوان دونك غتكون عندها سوليسيون وحده. وهاد السوليسيون شنو هي لابسيس ديال هاد البوان. شحال لابسيس ديال هاد البوان؟ سي 1. دونك شنو تنجي نكتب هنايا بور لا فونكسيون اف ليكس ايكال 3 اون غتقول لي اون سي اف كوب لا دروات ديكواسيون y ايكال 3 او بوان دابسيس 1. دونك تكتب هاد لا فراز دونك اس ايكال هذاك لو 1 اللي هو لابسيس ديال هاد البوان
d'intersection. D'accord. بالنسبة ل x égale à 2 il est très simple donc نخليها لكم نتوما ولا نجاوب على لأنه تلقاو ربما تلقاو مشكل هنايا. اف لي x égale à 2 غادي نمشي ننشأ هاد لا دغوات هذا y égale à 2 غادي يدوز كوم سا دونك غادي يكون عندنا بوان دانترسيكسيون هنا وهنا وهنا. مي المشكل اللي هنايا هو كاين هاد السي ملي تكون هاد السي ما تناخدوش يعني بحال هاد البوان بحال ما عندناش لأنه موان 4 ما داخلش في الدومين دو ديفينيسيون. داكوغ اي دونك غادي ناخدو غير هاد الجوج سولمون ناخدو غير هاد لي دو بوان دانترسيكسيون. دونك غادي يكون عندنا هنايا هاد البوان لابسيس ديالها 0 وهاد البوان لابسيس ديالها 2. دونك بالنسبه لهاد الفونكسيون بيان هاد ليكواسيون غادي يكون عندنا دو سوليسيون غادي يكون عندنا 0 وغادي يكون 2. دونك نخليكم تاكدوا انا ما غاديش ندير التريتمون ديال هاد الكيسيون ما غادي نكتب والو او ديال هاد الريزوليسيون ديال ليكواسيون ما نكتب والو راني قلتها غير اورالمون. نمشي لاف لي اكس غنمن 0 اف لي اكس غنمن 0 كنمشي نشوف لاكورب ديال لا فونكسيون اف ملي يكون تحت من لاكس دي زابسيس. ديما تشوف اف لي اكس غنمن 0 كنشوف غير لاكورب هذاك الجزء من لاكورب اللي كاين تحت من محور الافاصيل لاكس دي زابسيس. الا كانت اف لي اكس كبر من 0 كنشوفو غير هذاك الشيء اللي كاين فوق لاكس دي زابسيس. فين بلاصه عندنا اف لي اكس عندنا اف لي اكس انفيريور ستريكتومون ا 0. غرافيكمون شوف هنايا كيبان ليا لاكورب ديال اف راه تحت من لاكس دي زابسيس غير في هاد البلاصه هادي. كنمشي لهاد الجزء هذا كنحدد الدومين دو ديفينيسيون ديالو. الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد الجزء راه هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديال هاد ليكواسيون. دونك شنو الدومين دو ديفينيسيون ديال غير هاد البورسيون هادي راه هي موان 2,5 موان 1. داكوغ دونك غنجي هنايا ونكتب موان 2,5 موان 1. هنا درت اوفير وهنا درت باردون. هنا عندنا اف ليكس ساقط انفيريور ستريكتومون 0 دونك يكون هنا اوفير وهنا اوفير. دونك حتى هنا ندير اوفير صافي سي تري كلير. دونك شوف موان 2,5 حتى لموان 1 هنا فين يكون لاكور تحت من لاكس دي زابسيس. كون قال لي اف ليكس كبر من 0 راه ناخذ من موان 4 حتى لموان 2,5 وناخذ من يونيون موان 1 حتى ل 3 يعني يكون عندنا دوز انترفال. داكوغ نمشي لاف ليكس ايكال جي اكس. كيفاش نحدد السوليسيون ديال هادي غرافيكمون؟ هنا ملي تيقول لي اف ليكس ايكال جي اكس ولا بعض المرات بحال هاد ليكواسيون تيكونوا كاتبين لنا كوم تيكونوا كاتبين لنا اف لي اكس موان جي لي اكس ايكال 0. راه هي هادي سوفي غير هاد موان جي اكس نحولها لجهه الاخرى تولي عندي اف لي اكس ايكال جي اكس. داكوغ il faut faire attention. دونك السوليسيون ديال هاد ليكواسيون هي البوان دانترسيكسيون او بيان هما لي زابسيس ديال البوان دانترسيكسيون ديال لاكورب ديال اف مع ديال جي. بمعنى هنا بغيت نحدد لي سوليسيون كنمشي نشوف غير هاد لاكورب اف و جي فين تيتقاطعوا. الا ما كانوش تيتقاطعوا غادي تكون عندي السوليسيون ديالها لونسومبل فيد يعني ما تيتقاطعوش. الا كانوا تيتقاطعوا في دي بوين كنمشي نشوف لي زابسيس ديال هذوك لي بوين. لي زابسيس ديال هذوك لي بوين راه هما السوليسيون. اف و جي فين تيتقاطعوا سمو في هاد البوين وفي هاد البوين. هاد البوين لابسيس ديالها 0 وهاد البوين لابسيس ديالها 2. دونك السوليسيون ديال هادي راه 0 2 اف لي اكس ايكال جي اكس باردون. السوليسيون ديال هادي راه هي 0 2. جو دوا جوستيفي يعني جوستيفيكاسيون راه نقول لكم اورالمون ولكن الافضل تكتبوها. غنجي نكتب اون سي اف كوب سي جي اون 2 بوين d'abscisse 0 et 2 alors s égale à 0 2. داكوغ اف لي اكس كبر من جي اكس. هنا كيفاش نحدد السوليسيون ديال اف لي اكس كبر من جي اكس؟ ملي نشوف اف لي اكس كبر من جي اكس كنمشي نشوف لاكورب ملي تيكون فوق سوبيريور كنربطها مع فوق. دونك تنقول اف اكس كبر من جي اكس بمعنى لاكورب ديال اف يكون فوق لاكورب ديال جي. ملي تكون عندي مثلا اف صغر من جي بمعنى لاكورب ديال اف يكون تحت من جي صغر تحت كبر فوق. دونك هنايا اف ملي تنبغي نحل هاد لينيكواسيون كنشوف فين هما لي زانترفال اللي غادي يكون فيهم لاكورب ديال اف فوق من ديال جي. فين اف وفين جي؟ ها اف اللي بالزرق وها جي. دونك من اصلا هاد
هاد ليكواسيون اف ليكس او هاد ليكواسيون اف كبر من جي اكس فينا شنو هو الانترفال اللي نخدمو عليه؟ غنخدمو على الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي، والدومين دو ديفينيسيون ديالها راه هو الدومين ديال اف انترسيكسيون مع الدومين ديال جي. ولا رجعنا حنا للدومين دو ديفينيسيون ديالنا ديال اف انتر جي غادي نكونو خدامين غير في موان 4 موان 4 3، لانه موان 4 3 راه انكلو دون الدومين ديال جي. فوالا دونك كنخدمو غير في هاد الانترفال. دون اف لي اكس كبر من جي اكس كنمشي نشوف في لاكورب ديالي بلاصه فين غادي يكون عندي لاكورب ديال اف فوق من جي، هي هاد البلايصه هادي. هو لاكورب ديال اف بالزرق فوق من ديال جي اللي بالاحمر. دونك هاد البلاصه اللي فيها لاكورب ديال اف هي الانترفال من هنا لهنا، يعني من 0 ل 2. دونك سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون ملي غادي يكون لاكورب ديال اف فوق من جي راه هي الانترفال 0 2، لانه في هاد الانترفال 0 2 تيبان ليا لاكورب ديال اف فوق من لاكورب ديال جي. دونك هنا بالنسبه لاف لي اكس كبر من جي اكس، السوليسيون غادي تكون هي كيف قلنا 0 0 2. بويسكو عندي هنا ايكال هذاك الشيء علاش درت هنا فيرمي، كون كان عندي ستريكت غندير هنا اوفير وهنا اوفير. داكوغ سي بيان. هادي يمكن لكم تجاوبوا عليها نتوما ولا نجاوب عليها انا اورالمون وانتوما تاكدوا. اف لي اكس غير من جي اكس، حنا قلنا غادي الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد ليكواسيون ديما نردو ليه بال، لانه اف معرفه ديجا شفنا الدومين دو ديفينيسيون ها هو ديال اف هو موان 4 3 وديال جي هو موان انفين 3. دونك الا بغيت نحل هاد ليكواسيون اللي فيها اف و جي ولا حتى ليكواسيون كنخدم في الانترسيكسيون ديال هاد لي دوز انترفال. شنو هي الانترسيكسيون ديال موان 4 3 موان انفين 3؟ راه هي موان 4 3، لانه هذا راه انكلو دون هذا. دونك انا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون خاص ضروري نلقاهم في موان 4 3. داكوغ اذا انا نمشي نشوف غير في موان 4 3 فين هي موان 4 موان 4 3 فوقاش غادي يكون لاكورب ديال لا فونكسيون جي فوق من اولا تحت من فوقاش غادي يكون لاكورب ديال اف تحت من جي، غادي يكون ديال اف هنا هي تحت من جي من موان 4 حتى ل 0. هي اف جات تحت من جي، ومن 0 ل 2 اف كاينه الفوق، ومن 2 3 اف كاينه لتحت. دونك شنو يكون عندي بالنسبه للسوليسيون ديالي؟ غتكون من موان 4 حتى ل 0 اونيون من 2 حتى ل 3. هذه هي السوليسيون ديال هادي من موان 4 حتى ل 0. هنا يكون اوفير وهنا فيرمي، ومن 2 حتى ل 3 2 فيرمي وحتى 3 فيرمي. داكوغ بقات لي اف لي اكس ايكال موان 2. هنا نشوف لانترسيكسيون ديال سي اف مع ايكغي ايكال موان 2. ايكغي ايكال موان 2 هنايا كنشوفوا هنا ايكغي موان 2 ما تيقطعش ليا لاكورب ديال لا فونكسيون اف. اذا هذه السوليسيون ديالها لونسومبل فيد. علاش؟ لانه سي اف نو كوب با لا droite d'équation y égale moins 2. غنمشي للسيزيام كيسيون. فوالا دونك سيزيام كيسيون ديجا تريتي درت لها تريتمون في واحد 3 فيديو كاين في لاشين يمكن لكم ترجعوا ليهم. بغيت نعاود ثاني نخدمها باش التلاميذ يتمكنوا منها مزيان باش ما تبقاوش تلقاو بمشكل. étudier selon les valeurs du paramètre m le nombre de solutions f de x. دونك هنا شنو تندير؟ كنمشي ديريكتومون افضل طريقه ندير واحد طابلو. داكوغ شنو تندير في هاد الطابلو؟ كندير هنا ام وهنا ديما موالين فين بلس انفين ديما. كيف تيقول لي استاذ الدومين دو ديفينيسيون ديال اف؟ نو ام ما عندهاش علاقه بالدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. داكوغ ام سي ان بارامتر ريال ابارتين اس. دونك ضروري ندير هنايا موالين فين بلس انفين. هنا شنو تنجي نكتب واحد لا فراس لو نومبر دو سوليسيون دو ليكواسيون اف اكس. لو نومبر دو سوليسيون de l'équation f li x égale m. D'accord? Voilà. Donc, غادي نمشي نشوف شنو غادي ندير في هذا الطابلو. كاين دي نومبر اللي بات المره تنديرهم هنا، في الغالب تندير واحد دي نومبر هنايا. غنشوف كيفاش تنحصلوا هاد لي نومبر. انا غادي نهتم غير بلا فونكسيون اف، يعني انا نهتم غير بلا كوب اللي بالزرق. داكوغ دونك شنو تندير كيف ما شرط لهذا الشيء في دوطخ فيديو قبل من هذا الفيديو باش تنجاوب على السؤال. كنتخيل واحد لاضوات كاين عندي في الاسفل هنايا باراليل مع لاكس دي زابسيس. هاد لاضوات كنبدا
بحال تندير ليه واحد ترانسلاسيون فيغ لو هو نحو الاعلى. هنا في هاد البلاصه فين وضعته انا ما تيتقاطعش مع لا كورب ديال لا فونكسيون اف. داكوغ. دونك كنبقى كنحرك في نتخيل ان هاد لا دروات تيتحرك يعني كغير تايماجين. انا درت لكم الستيلو باش يبان لكم هذاك الشيء، ما نتوما راه كنتو غير تبداو ايماجين. دونك كنبقى نحرك. دونك ما كاينش لانترسيكسيون، ما فوقاش تكون لانترسيكسيون. ملي يولي لا دروات دايز من موان زان اللي يكون هنا. دونك هنا غادي ندير موان زان من موان فين حتى موان زان ما كايناش لانترسيكسيون. داكوغ. ولكن اون فوا وصلت لموان زان لا كورب لا دروات ملي يكون دايز من موان زان يولي تيقطع ليا لا كورب في هاد البوان. مزيان. هنا تندير ديما واحد بحال المثلث كوم سا ونطلع. تخيل هذا غادي طالع. دونك اون فوا نطلع واحد شويه غادي يولي يبان ليا لا دروات كوب سيف اون دو بوين اون دو بوين اون دو بوين اون دو بوين. تنشوف واش هاد دو بوين غادي تبدل حتى وصلت هنا. ملي وصلت هنا ولا عندي 3 بوين. دونك حتى الان تبدل هذاك الشيء. غنجي نكتب 1 وندير كوم سا. داكوغ. نفوت 1 3 بوين 3 بوين. ملي كنوصل ل 2 تبدل هذاك الشيء. اولو غير 2 بوين لانه هاد البوين هادي اصلا ما كايناش لانه عندنا هاد السي. كون كانت بوين هنايا غادي يكون 3 بوين. ملي تكون سي هنا واخا لا دروات تقطع هادي ما تتحسبش. داكوغ. يكون عندنا غير 2 بوين. دونك غندير حتى ل 2. نفوت 2 غادي يكون عندنا دو سوليسيون. ملي نوصل 3 غتولي عندنا سوليسيون وحده. دونك ندير 3. نفوت 3 با دو سوليسيون هنايا يعني من هنايا لا دروات ما تيبقاش يقطع ليا لا كورب. دونك حتى بليس انفيني. تري بيان. دابا كننظم الامور ديالي من موان انفيني حتى موان زان. يعني الا كان لا دروات من موان انفيني حتى موان زان. يعني الا كان لا دروات في هاد البلايص هنايا ما يقطعش ليا لا كورب. بالتالي هنايا لو نومبر دو سوليسيون سي 0. داكوغ. لانه ملي بغيت انا نبغي نحدد لو نومبر دو سوليسيون ديال اف اكس ايكال ام راه كنشوف شحال ديال لي بوين دانترسيكسيون ديال لا كورب ديال اف مع ايكغيك ايكال ام. داكوغ. انا ملي تنقول ايكغيك ان ملي تكون ام ابارتير لانترفال موان في موان زان يكون لا دروات كاين تحت من هاد موان زان في شي بلايص هنا. دونك ما يقطعش ليا لا كورب. بالتالي هنا درت 0. النومبر دو سوليسيون يكون 0. هنا شنو تنحلو؟ تنشوف لو نومبر دو سوليسيون ديال ليكواسيون اف اكس ايكال اكزاكتومون موان زان. بمعنى كنهضر على التقاطع ديال هاد لا دروات مع لا كورب يتقاطعوا في نقطه واحده. دونك لو نومبر دو سوليسيون سي 1 من موان زان حتى 1. يعني من موان زان حتى 1 هنا في هاد البلايص هنا. لا هاد لي دروات اللي كاين هنا يقطعوا ليا لا كورب في 2 بوين. اذا غيكون عندنا 2 سوليسيون. هنا في هاد البلاصه شنو ندير؟ نشوف لو نومبر دو سوليسيون ديال اف اكس ايكال 1. بمعنى نشوف التقاطع ديال هاد لا دروات اللي دايز من 1 مع لا كورب. عندنا 3 بوين. دونك تكون عندنا 3 سوليسيون من 1 حتى ل 2. يعني فوت 1 حتى ل 2 شحال عندنا 2 سوليسيون 3 بوين 3 بوين 3. دونك 3 بوين غندير 3 اف اكس ايكال 2 اكزاكتومون. تنهضر على هاد لا دروات اللي دايز من 2 فين يقطع ليا لا كورب في هاد البوين وفي هاد البوين. غادي محسوباش لانه عندنا بحال حرف سي هنايا. يكون عندنا 2 من 2 حتى ل 3. من 2 حتى ل 3 هاد لي دروات اللي يكونوا بين دايزين بين 2 و 3 يقطعوا ليا لا كورب في 2 بوين. دونك 2 سوليسيون. هنايا ملي تتكون ام ايكال 3 دونك غتكون عندنا هنايا ام ايكال 3 صافي غنشوف لانترسيكسيون ديال سي اف مع هاد لا دروات هذا غيكون عندنا لانترسيكسيون في هاد بوين. يعني سوليسيون وحده هي 1 ام كبر من 3. يعني في هاد البلايص هنايا من 3 حتى بليس ان في هنايا هاد لي دروات ما تيقطعوش ليا لا كورب. دونك هنا ندير 0. بالتالي تنكون درت كاع جي ديسكوتي هنايا لخصت كلشي في هاد الطابلو هذا. داكوغ. الا بغيت ننظم لي ريبونس ديالي باش يكون واضح البروف في حالتي اللي ما فهمش الطابلو كنجي ندير الطابلو تحت منو شنو تنجي نكتب سي ام ابارتير لانترفال موان في موان زان ليكواسيون موان زان ندير اوفر. داكوغ. ملي تنهضر على هاد البلايص هنايا اوفر l'équation n'admet pas de solution. Ou la Cm appartient à moins l'infini moins 1, alors S égale l'ensemble vide. Ou là, pardon, le nombre de solutions c'est 0. Ou là, l'équation n'a pas de solution. Cm égale à moins 1, alors l'équation admet une solution. Ou bien le nombre de solutions c'est 1. Cm appartient à l'intervalle moins 1 حتى 1 over 1. D'accord.
Le nombre de solutions de l'équation, c'est 2. Cm égale à 1, le nombre de solutions, c'est 3. Cm appartient à le nombre de solutions, etc. On va regarder comme ça. Des phrases يعني تنوضح الجدول مزيان. اما بالنسبه لا بليبار ديال لي بروف راه عارفين الجدول شنو تيعني. دونك اون فوا تجاوب كوم سا راكم جاوبتي مزيان. Chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.